السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نهضروا في موضوع الدراجات النارية، وبغيت نعطيكم بعض النصائح اللي بغى يتقدى شي موطور ان شاء الله باش ما يتصيدش في عملية الشراء. اول حاجة، هذا الموطور هذا ياماها تيماكس، جبناه la visite باش نديرو ليه ال visite technique. كيف ما كتشوفوا دوزنا la visite، شدينا الورقة ديالنا، انا باقي حدا la visite نيت. غير كنصيحه الاخوة، اللي بغى يتقدى شي دراجة نارية ما يعولش على la visite، راه la visite راه ما كتقلبش. غير باش نقول لكم داكشي على ما شافت عيني دابا، واش ناقصاهم الخبرة واش ما كيعرفوش ما عرفتش. في السيارات راهم كيقلبوا، الدراجات النارية راه تقريبا بانوا ليا ما كيفقهوا حتى شي حاجة، لا يفقهون شيئا. اول حاجة الدراجة النارية قلبتها قبل، حيدت ليها ال carénage كامل، قلبت ليها البيسترينا، قلبت ليها النوامر، كلشي، الكادر ما فيه لا soudure لا والو، رديت ال carénage، عاد باش جبناها la visite. هذيك هي اخر عملية. اوريكم الاخوان بعض النقاط اللي ما قلبوهمش la visite، بحال مثلا هاد البيسترينا هادي كيف ما كتشوفوا، ومعروفة في الطيماكس مع lavage والغيس وداكشي كطير، راهم ما قلبوهاش. وهذه اهم نقطة. وانتم كيف ما كتعرفوا بان سواء يا السيارة يا الدراجة النارية تعودت ليها البيسترينا الا والقيمة ديالها كطيح. هذه كيف ما كتشوفوا ما معوده ما والو، d'origine، ولكن كانوا مديرين ليها واحد المسالة زوينة عجبتني، carte visite ومديرين عليها سكوتش، هي اللي خلاتها ما تقاس ما والو. فاش حيدنا carte visite بقات بيسترينا جديدة. ونويمرات الاخوان كيف ما كتشوفوا، غير كفكرة عقلوا على هاد الشكل ديال النوامر هاد، راه الا ما لقيتي في الطيماكس هاد النوامر هادو بحال هكا، هاد الشكل هذا، راه شوف في الغالب غتلقاهم يا اما مبوانتين يا اما محكوكين يا اما في شي شكل اخر، هذوك عرفهم راهم معودين. الا ما لقيتيش بحال هاد النوامر هادو فراه كنقولك بعد من الموتور. او بيسترينا على هاد الشكل هذا راه غادي تلقاها كبيرة، تلقاها عريضه، تلقاها صفرة، تلقاها خضراء، هادوك راهم معودين هاد الشكل هذا ديال البيسترينا. او كيف ما قلت لكم المسالة ديال النويمات. والاخوان اللي بغى يتقدى شي موتور سير شوف شي حريفي مزيان يكون ما كيعرفوش مول الموتور، خلصو واخا تعرف تعطيه حتى 500 درهم 600 درهم يفك لك الموتور. غديرها مع مول الموتور، تقول لي غنفك الموتور نفصلو، لقيت الموتور مزيان ما مسودي ما والو غنكملو البيع والشراء، ما لقيت فيه شي défaut ما غاديش ناخدو. هذا هو الحل الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله.